السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا النهاردة عن السعال. ايه هو السعال ونعمل ايه لو الشخص اللي قدامنا بيسعر او بيكح كتير؟ اول حاجة، السعال ده بيكون رد فعل طبيعي من الجهاز التنفسي. ليه او بينشأ ازاي؟ لما بيبقى فيه حاجة في الممرات الهوائية دخلت فيها، الجسم بيبقى عايز يتخلص منها فبيطردها من نفس المكان اللي هي دخلت منه، اللي هو عن طريق الممرات الهوائية. تمام. بعد كده في انواع مختلفة من السعال. في سعال جاف، في سعال بيبقى فيه افرازات اللي هي البلغم، وفي سعال مصحوب بانقباض في الشعب الهوائي. دي هي انواع السعال. طب لو السعال ده جاف اللي هو كحة ناشفة، نعمل ايه لو الشخص اللي قدامنا كده؟ اول حاجة لازم تهديه. طب اعمل ايه بعد كده؟ بديله مثلا بعض الادوية اللي هي بتهبط مركز الكحة اللي موجود في المخ، علشان ما يسعرش كتير وما يصعبش الامر على نفسه، وتؤدي مثلا لامور بالغة اكتر. وبحاول برضو ان انا مخليهوش يسعر كتير. بعد كده لو السعار ده فيه بلغم اللي هو افرازات في الشعب الهوائية، اول حاجة بحاول بقى ان انا اساعده ان هو يكح كتير عشان الافرازات دي تخرج عن طريق الممرات الهوائية، على عكس السعال الجاف ان انا كنت بحاول ان انا اهدي الكح. طب بعمل ايه في السعال اللي هو مصحوب ببلغم؟ لو الشخص عنده بلغم وافرازات، اول حاجه بحاول ان انا احطه في وضع اسمه وضع فورا، بمعنى ان هو بيكون مادد جسمه بزاويه 45 درجه، و بيبقى فيه وساده اللي هي مخده تحت الركبتين او مخده ورا ظهره علشان تسنده عند الحاجه، وده بيساعد ان الافرازات دي تخرج بسهوله. والوضع ده برضو ممكن نستخدمه لو في اي انقباض في الشعب الهوائيه، او مثلا جابات كتيره جدا مختلفه، او اجراءات تمريضيه عديده. بعد كده بحاول ان انا بديله ادوية على حسب ارشادات الطبيب المعالج. يعني ممكن مثلا اديله دواء ان هو يدوي بالبلغم، اما عن طريق الاستنشاق او عن طريق الفم. لو الشخص اللي قدامي بيعاني من انقباض في الشعب الهوائية، اول حاجة بدون اي تفكير لازم احطه في وضع فورا اللي احنا اتكلمنا عليه قبل كده. بعد كده بستدعي الطبيب بدون اي تردد. ودي كانت انواع السعال، وايه هو السعال، ونعمل ايه لو الشخص اللي قدامنا بيسعر كتير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.